الخوت، هذا الفيديو مهم مهم بزاف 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 بالنسبة للناس اللي باغيين يفتحوا قنوات. اللي بغى يدير قناة على يوتيوب ضروري تفرجوا في هذا الفيديو باش تعرفوا شنو خاصكم ديروا وشنو هما المشاكل اللي ما خصكمش تطيحوا فيهم، باش ان شاء الله داكشي اللي طحت فيه انا ما تطيحوش فيه نتوما. المهم هذا الفيديو ضروري تفرجوا فيه بالنسبة للناس اللي باغيين يديروا قناة ويكسبوا منها المال. السلام عليكم فتيات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اخباركم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم البنات انا فرحانة بزاف بزاف بزاف، وهاد الفرحة راني فرحتها شحال هادي وجيت نشاركها معكم. فرحت هكاك شي، كنت فرحانة شي اسبوع، فرحت بواحد الحاجة جاتني واللي هي نتوما اللي الفضل فيها من بعد الله سبحانه وتعالى وعائلتي وحبابي. نتوما عائلتي الثانيين، الله يسهل عليكم. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، بالفضل ديالكم نتوما باش انا وصلت لهذا الشيء، نتوما اللي عاونتوني ودعمتوني ووصلتوني لهذا المستوى هادي، وان شاء الله باذن الله غادي تدعموني وغادي تزيدوا تسهلوا معايا الامور، تيسروا ليا حتى نتوما كيف قلت لكم من بعد الله. الله ييسر لكم الامور. جاني الحمد لله من بعد عناء طويل، من بعد عام وربع شهور. انا فتحت القناة دابا شي عام وربع شهور. البنات، وعانيت فيها بزاف بزاف بزاف، ضربت فيها التماره ديال بصح. سهرت الليل، دابا لحد الان باقا كنسهر قسما بالله. انا كنت كنتفرج في الفيديوهات شحال هادي وكنت كنقول يعني هادشي عادي، يعني عادي انني كتجيني عادي، زعما كنتفرج كتجيني ساهله الفراجه، ما كنشوف شنو من مور داك الفراجه، شنو من قبل منها. الانسان اللي صور وعانى ويعني كيبقى يمونطي، كيبقى مسكين يدير سهران الليل كامل وتيمونطي ويقاد لينا باش حنا نتفرجوا وما تنقولوش واو، ما تنقولوش شي حاجة ما شاء الله، شي حاجة زوينة، يعني ايوا صافي كي والو. ومسكين هذاك اللي دار فيه تماره ربي اللي عالم بيه، وكيتمنى انها تنال الاعجاب ديال الجمهور ديالو. المهم البنات، هذا ما كان هادشي اللي بغيت نقول لكم، انني فرحت بزاف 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 من الحمد لله ربي وفقني وصلت لهذه المرحلة ديال وصلني الكود ديال ادسنس. اللهم لك الحمد البنات، كنحمد الله ونشكره. اللهم لك الحمد، الله يحفظكم ليا وبالفضل ديالكم نتوما، وبالفضل ديال الله سبحانه وتعالى هو الاول، والفضل ديالكم نتوما وعائلتي وحبابي وصحاباتي وخوتي وكلكم كلكم. الله يسهل عليكم والله يعطيكم ما نويتو في خاطركم. شكرا بزاف ليكم. انا غادي نقول لكم ان شاء الله كيفاش توصلت لهاد المرحلة ديال الحمد لله جاني الكود ديال ادسنس، يعني تقبلت الشروط ديالي كاملة في اليوتيوب وصيفطوا لي هاد الكود هذا. البنات، اول ما كديري كتفتحي قناة الا بغيتي تربطيها بالادسنس من الاول كتربطيها، الا ما بغيتيش تربطيها بالادسنس كتخلي حتى تكملي 1000 مشترك. ديك 1000 مشترك ما كتجمعيها حتى كينوض لك ال moustache واللحية، ما نقولش لك كتهملي راسك وكتنساي حياتك وكتنساي كلشي، كتبقاي مضاربة مع ديك 1000 مشترك تجمعيها. من بعد بالنسبة للناس المبتدئين كيف ما وقع لي انا، كيوقعوا لي صدمات، صدمة مور صدمة، كل مرة كنكتشف حاجة كتصدمني. من بعد ما كملت 1000 مشترك قالوا لك خصك تجمعي 4000 ساعة. 4000 ساعة ما نقولش لكم البنات، ديك 4000 ساعة انا جمعت عييت. والاخوات ديالي صحاباتي حباباتي اللي في الجروبات ديال الواتساب، كنكون مع البنات في الواتساب في الجروبات ديال تبادل المشاهدات، تبادل الاشتراكات وداكشي، حتى هما ليهم الفضل الكبير اللي عاونوني بزاف. حتى هما كانوا مساكن تيسهروا على القنوات ديالهم وكلشي، كنا كلنا باغيين نوصلوا لهدف واحد وضربنا تماره ديال بصح البنات الحمد لله. وكنتمنى ربي يسهل علينا وييسر لنا الامور ويبلغنا ان شاء الله كاملين المراد ولداكشي اللي كنتمناوه. صافي البنات، جمعت 1000 مشترك. وليت كنقلب على 4000 ساعة. ديك 4000 ساعة كيجمعها غير الفم، كتجي ساهله في النطق بالجميع. لا اله الا الله محمد رسول الله البنات، قسما بالله لا حول ولا قوة الا بالله. وندمت انني وليت كنقول صافي انا غنستسلم، ما بقيت باغا لا قناة لا حتى شي حاجة اللي نعاون بها انا على دوير زمان. بغيت انا ندير شي حاجة، نكون حتى انايا دايرة شي حاجة في حياتي، ما نكون زعما زايدة على الوقت. بغيت انا نتعاون، بغيت انا عندي طموح، حتى انا باغا ندير داري، بغيت نجمع شملي، بغيت نجمع شملي انا وولدي وراجلي، يعني بنادم مجوج ومفرق على. راجلي في قنت في الغربة وانا هنايا وبنادم. نتوما عرفتوا الوقت صعابت وجيت مع هاد ال confinement، وليت كنتفكر تنقول صافي انا غادي نحيد، ما بقيت باغا لا قناة لا شي حاجه. كنتعصب، النعاس ما بقيتش كنعس، قلبت على كلشي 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 تخربق ليا. ولدي تا هو مسكين ولا ملي كيشوفني فايقه ما بقاش كينعس. لا اله الا الله محمد رسول الله. ما نقولش لكم وليت عايشه في واحد stress ما نقولش لكم. المهم الحمد لله صافي، منين شديت ديك 4000 ساعه، 1000 abonnés جمعتها بمشقة النفس. ال 4000 ساعة بغيت نجمعها ما بغاش تجمع ليا، ما بغاش تجمع ليا، بحال راه كنجمع في شي حاجة في الظلمه، ما عنديش الضوء، كنجمع في شي حاجة يعني بعيده، كتبان لي شي حاجة بعيدة بزاف، بحال شي واحد ما كيعرفش يعوم وكيقولوا ليه غطس جيبها من البحر، بحال هكاك. صافي او ضربت عام، عام تقريبا، لا ضربت 9 شهور بقى، لا يا ربي لا، ضربت 8 شهور يلاه جمعت 1000 ساعة. 1000 ساعة فين هي 3000؟ فينك وفين 3000؟ وليت كتجيني المسافة بعيدة، وليت كنقول انا راه غادي نضرب عاوتاني واحد 3 سنين، واقيلا واحد 3 سنين وما غاديش نجمع عند 4000 ساعه. الحمد لله دخلت هكا، الناس كتعرفي شي كتعرفيه من عند الناس، الناس كيعرفوا من عندك. المهم كل مرة كتعرفي حاجه. صافي تعرفت على واحد الناس هذا في المجموعات ديال تبادل الاشتراكات وداكشي، كل واحد شنو كيوريك. هاد المجال، هاد العالم ديال السوشيال ميديا وديال اليوتيوب وهاد الشيء، عالم غابه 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 كبيرة ما عندهاش الحد، ما عندهاش نهاية نهائيا. كتكتشفي فيها بزاف د الحوايج وكتعرفي فيها بزاف د الحوايج. قالوا لي بلي كاين شي حد يعني كيبيع السوايع، يعني تقدري تشريهم بواحد المبلغ ما تضربيش فيهم تماره. تعرفت على واحد السيد تا هو كيخدم في هادشي، يعني اللي عطاوني النمرة ديالو هو اللي مصري، هو اللي بغى يخدم لي على السوايع. عطيتو انا نيه، انا قلبي بيض، انا كنتيق كلشي وكنرتاح يعني لكلشي، ما كان قلبي ما فيهش السم، ما كنحقدش بزاف د الحوايج. انا غنيه، انا غنيه، كذب عليكم كاذب وقول لكم ما بقاوش الناس النية فوق الارض. انا نيه صافي بحال هكا، وماشي ديك النيه، يعني بنادم كنفوض امري الله وكنثيق في كلشي، كلشي كنثيق فيه. عطيتو الجيميل ديالي وال mot de passe، مصري ما كنعرفو ما كيعرفني، بداش تعرفوني هبيله هبيله. قال لي عطيني، خدم لي على السوايع، بدا كيدخل لي السوايع في الاول قبل ما نعطيه الجيميل. قال لي عطيني فيديو تكون فيه ساعتين، عطيتو فيديو تكون فيه ساعتين، عطيتو ليه، بدا خدام عليه، بداو كيدخلوا ليا السوايع، بديت هذا السوايع، بديت كنفرح، فرحت صافي. ما بقات لي شي 300 ساعة على 4000 ساعه. قال لي ما بقى لك والو، يومين ان شاء الله تكون القناة ديالك ناضيه. فرحت، قلت يا ربي حمدتك وشكرتك. وشوف قال لي صيفط لي 1000 درهم، صيفط ليه 1000 درهم، كمل ليا واحد الوقيته قال لي صيفط لي الجيميل ديالك وال mot de passe. صيفط لي الجيميل ديالي وال mot de passe، هو يطير لي القناه. القناة ما بقاتش عندي، بقيتش قادرة نتحكم فيها، ولات كلشي ديالو هو، وبدل ليها السميه، دار ليها، انا دايرة سهام، كنت دايرة سهام ام بلال، ولا داير فيها هو حمزة السبيل. المهم ما علينا، الله يخلصوا على قد نيته، حسبي الله ونعم الوكيل في الناس اللي كيستغلوا باش يشفر شي حاجة من عند شي حد اللي كيستحق، اللي عنده بزاف ما يتشفر. اما حنا يلاه بادين وكنتقهروا بزاف د الحوايج، يعرفوا لمن يشفروا. صافي شفرها ليا، تقاتلت معاه، بكيت، بقيت كنقول ما عنديش الزهر، وليت صافي حاله ميؤوس منها. وليت كنقول صافي انا ما عنديش الزهر، انا ما عمرني ما غنعيش في حياتي مزيان، ما عمرني ما غندير الدار، ما عمرني ما غادي يجمع شملي انا وولدي وراجلي، ما عمرني ما غنعيش الحياة بحال الناس اللي مزوجين كيخرجوا ويدوروا. يعني 5 سنين ديال الزواج ضاعت لنا من حياتنا، وما عمرنا زعما ما خرجنا ensemble، سافرنا، قسما بالله عمرنا ما سافرنا يعني نفوجوا ولا شي حاجه، ما كاينش نهائيا. واش انا هذه حياه؟ بقيت كنقول هذه صافي. انا بديت كنبكي، ماما شافتني دخلت ديك الحاله، راجلي هكاك وهضر مع واحد صاحبو، قال لي راه مراتي اش وقع ليها واش وقع ليها واش وقع ليها. قال لي ماشي مشكل، كون هاني، انا غادي نوقف معاها. صاحب راجلي الله يرحم ليه الوالد، الله ييسر ليه الامور يا ربي، حتى هو الله يجمع شملو مع عائلته، وقف معايا مسكين ورجع لي القناه. منين رجع لي القناة حمدت الله وشكرته، بدل ليا السمية ديال la chaîne، بدل ليا ال mot de passe، بدل ليا كلشي، الحمد لله. انا ما بغيتش ندخل لكم في les détails بزاف ديال داك السيد اللي خول ليا القناه، الله ياخذ فيه الحق، خليه منو المولاه. انا بعدا. اللي دوزو عليا راه بركه. ما بغيتش نكمل لكم، يعني هذيك قصة بوحدها راه خصها فيديو بوحدها، وراني déjà عاودتها لكم في la chaîne وما عاودتش لكم بالتدقيق وداك الشيء. المهم الله ياخذ فيها الحق. صافي ولاتي رجع ليا القناة وداك الشيء صاحب راجلي، وبقيت خدامه. المهم شفت لواحد الولد اخر حتى هو، شوفي راه ما تدعرتش. كنقول الانسان الناس يعني ماشي بحال بحال، ماشي واحد حوته تخن الشواري. بالعكس البنات، كاينين الناس المزيانين وكاينين الناس الخايبين. ما عمركم ما يعني توقع عليكم شي حاجة خايبة وتبقاو خايفين من كل شيء. بالعكس، ماشي تزعموا وانما فوضوا امركم الله سبحانه وتعالى. ماشي غير سيمانه من مورا فاش رجعت لي قناه، شفت واحد الولد اخر مصري عنده تا هو قناة وداك الشيء، ثقت فيه، قلبي ارتاح ليه وقلت يا ربي تيسر الامور، ما يوقعش ليا كيف ما وقع ليا في الاول. هذاك سولته، قلت له خويا بشحال كتخدم السوايع؟ قال لي ماشي مشكل، قال لي كنخدمها ب 350 درهم، يعني بالمصريه. انا فهمته داكشي قاد، هو قال بالدولار، يعني فهمتي بالدولار. انا شفت شحال المغربي، 350 دولار، 350 درهم، 350 7000 ريال. صيفطها ليه، صيفط لي، قال لي غتصيفط لي غير فيديو، ما طلب مني لا جيميل لا mot de passe لا حتى شي حاجه. صيفط لي الفيديو، تبارك الله ما شاء الله، في ظرف 4 ايام خدم ليا وتفعلت ليا القناه. كملوا لي الشروط ديال 1000 abonnés و 4000 ساعه، كملت ليا. قالوا لي بلي راه القناة ديالك تقبلات. فرحت، قلت الحمد لله التعب ديالي ما مشاش فابور، لان الانسان ما عندوش وتيحيد من سميتو وتيبقى يدير فيديوهات. خاصك ديري محتوى زوين، خاصك تحسني من جوده التصوير. شريت تليفون بالكريدي البنات، قسما بالله الا شريت التليفون بالكريدي باش نحسن من الجودة ديال التصوير، باش حتى نتوما منين تكونوا كتفرجوا يعجبكم فيديوهاتي. ورغم ذلك قسما بالله البنات، انا كنحلف لكم بان la chaîne ديالي واخا نتوما معاونيني ولكن قليل الناس. ما عرفتش علاش كيطلوا وما كيديروش ليا abonner، ما عرفتش علاش. واش abonner الناس ما كي واش كيديروها بالفلوس؟ واش كيخلصوا عليها؟ ما كتخلصش عليها، بالعكس راه كتعاون واحد الانسان اللي محتاج لداك الشيء، يعني محتاج لديك ال abonné ديالك، راه غادي تزيدو ما عرفت شنو كيفرح بها قداش. المهم البنات صافي هي هذيك. اش غنقول لكم؟ ما يقولوا لي عاوتاني البنات خاصك تخدمي على واحد 10 دولار. الله يا ربي على 10 دولار، الله الله يا ربي منين خرجت لي هاد 10 دولار؟ دخلت مع البنات ال groupe عاوتاني، خدمنا على 10 دولار. بقينا جالسين، انا وليت شاده غير التليفون، ما بقيت كندير حتى شي حاجه، وليت غير جالسة بلاصتي. حتى الماكلة مبقيتش باغا ناكل، هي هذيك وليت ناكل ماكله مقطعه ومبقيتش مسوقه راسي. ايوا خدمت على ديك 10 دولار حتى هي واحد نقول لكم شي شهر ونص جاتني ديك 10 دولار، الحمد لله. قالوا لي، صيفطوا لي الكود ديال تفعيل القناه، زعما يعني ديري العنوان ديالك وسميتك وداكشي، والحمد لله صيفطوا لي الكود. اللهم لك الحمد البنات، عقوبه لكم كاملين كاملين يا ربي، الله يفرحكم باش ما تمنيتو ان شاء الله باذن الله، نتوما وليداتكم ما عز عليكم. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، وكنتمنى منكم الاخوات والاخوان اللي يعني انا ماشي يعني فضلا وليس امرا، ما كنامركمش، لان هاد ال abonné ديالكم راه كتفرحنا، قسما بالله كتفرحنا، لان كنتعبوا وكنضربوا تماره وكنسهروا. والله العظيم شحال من حاجة ما كنبقاوش نديروها، كنبقاو كنوليو هاملين روسنا. كنبقى انا بعدا كنبقى حاضيه les abonnés ما كيتزادوش عندي. وتخيلوا عباد الله، وحده عندها قناه عام و4 شهور، يلا عندها 1400 abonnés. واش هذا يعقل؟ لا يعقل. انا راه كنت باغا نشري les abonnés، كنت باغا نحيدهم من لحمي ونشريهم، يعني لان كنشوف هذوك اللي دايرين روتيني اليومي كيديروا شي محتوى خايب موسخ. يعني شكون اللي ما كيعرفش يجفف؟ شكون اللي ما كيعرفش يغسل الماعن؟ شكون اللي ما كيعرفش يطيب؟ في هذا الوقت غديري شي محتوى زوين نقي، تعلمي شي شهيوه، تعلمي شي حاجه، يعني شي حاجة نقيه، شي حاجة يعني اللي يتفرجوا فيها العائلات. مرحبا. وهذيك اللي كدير المحتوى زوين ونقي ما كيتفرج فيها حتى شي حد، يعني قليل اللي كيدخل عندها يطلع عليها، ملي كيلقى المحتوى نقي كيخرج. اما دوك صحابات الروتين اليومي ما نقولش لكم، كتطلع في شهرها، شهر كتبدا تخلص. ولكن الحمد لله انا بضميري وكبرت في عائلة محافظة الحمد لله، وكنعرف بيني وبين الله ما غاديش نعصى الله باش ندير داكشي انا اللي بغيت، نوصل داكشي اللي بغيت. الحمد لله الا بغى الله يرزقني راه غيرزقني في واحد النهار، الا ما بغاش الله يرزقني راه الله هو اللي ما بغاش. الحمد لله الا ما عطاهاش لينا هنا راه غيعطيها لنا لهيه. انا غير تنقول بلي الخوت ماشي غير عليا انا، الا دخلتوا لشي قناة ما فيها باس، الا دخلتوا درتوا abonner الخوت راه ماشي مشكل، راه غادي نتفرحوا بزاف. والله يرحم لكم الوالدين والله ييسر لكم الامور، وشكرا لكم بزاف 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 على المتابعة. وراني قلت لكم les détails كاملين منين تفتحي القناة حتى باش تحصلي على هذا ال code ال AdSense. ودابا راني كنجمع الخوت، ملي كتكملي 10 دولار كيعطيوك تجمعي 80 دولار باش اول خلصه كتشديها ديال اليوتيوب خاص تكون 80 دولار على الاقل، يعني 80 دولار اللي كتشدي فيها 800 درهم اول خلصه. انا ديك 80 دولار باقا ما عنديش منها حتى ثلث، ماشي حتى ربع. المهم الحمد لله على كل حال، وقت ما جا الخير ينفع. وشكرا، الله يسر لكم الامور الخوت، شكرا بزاف بزاف.